طبق اليوم مميز واول مرة اجربه على ال bicycle، اللي هو دجاج مسخن. ونبلش اول شي بالفخذ مغمسة بالصوص. الدجاجة كلش طيبة واي زناخة ما بيها، والحلو بالمسخن يجي مليان سماق، يعني حموضة رهيبة، والترافة فول. اقرش مكتوب هنا كله مسحب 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 مسحب، وهني وعافية على قلبي. مسحب هو وكالة كويتية طبعا، وقديمة حيل، صار لها حوالي 40 سنة، وعندهم فرع واحد ببغداد اللي هو صاير بالمنصور بشارع الرواد. واحلى ما في الموضوع الدجاج مالتهم عراقي، وانت من الذوق راح تعرف. وهسه راح اجرب واحدة من سندويشاتهم الرهيبة اللي هي صاج كباب اللحم. نلفها بهالطريقة الحلوة ونقول بسم الله. العيش كلش طري وطعم الكباب طيب، كلش طيبة سندويشة الكباب، رهيبة بصراحة. شوفوا هاي اللقمة الرهيبة. ورا المسخن والكباب لازم لبن، وهذا اللبن همين من عندهم. مطعم مسحب موجود على تطبيقات التوصيل مثل توترز او طلباتي، ومكانهم بالمنصور شارع الرواد.